الخيل والليل والبيداء تعرفون والسيف والرمح والقرطاس والقلم. نحن كعرب وكبداوة نؤمن بالعنف، نؤمن بالقوة، نؤمن. أنت تدري الحد تكوين الدولة على يد المرحوم فيصل الأول رحمة الله عليه. قبل هذا كان العشائر عيب واحد يأكل من شده، عيب. لازم بغزو، لازم تغزو لكي تستلب لكي تأكل. ولهذا يقال أن البدوي نهاب وهاب، ينهب ويعذب. فتقصة تناقض بالموضوع. هذا مو تجني، هاي احنا ولا جلد للذات، هذه حقيقة تاريخية يجب أن نركز عليها ونعطيها بعدها الاجتماعي والنفسي وتدرس دراسة مستفيضة لكي يبدأ علماء الاجتماع والمختصين بتغيير هذا النهج الموجود بالمجتمع العراقي. اليوم احنا ب 2024 احنا لا، احنا 95% من البيوت نبيها سلاحين ثلاث. الزمن نسبي على ضوء اينشتاين. احنا بالاثنين وايش قد 24 2024. لا احنا 1924 بالعقليه الموجوده. انظر احنا بال 1924 وليس بال 2024. ولهذا السبب اقول لك، انا احييك شيخ والله العظيم ما اكذب. الان التخلف على اشده. مثال بسيط، يعني معقوله سنه 1956 او 1980 العراق باعظم باصات لايلاند اللي طابقين، والان هاي شو يسموها تمشي في الشارع والله نسيت اسمها، توك توك والغيره، يصير معقوله من افخم اساطيل السيارات الموجوده للنقل العام الى توك توك، الى عربان الدفع، الى خيل وحصن. وين احنا؟ اي موضوع هذا تقول احنا ب 2024؟ لا، احنا ب 1924. ولهذا احنا تخلفنا اجتماعيا، تخلفنا علميا، تخلفنا اقتصاديا، تخلفنا فكريا، تخلفنا حتى بعقائدنا. تخلفنا، مو الرؤيه المتنوره، الرؤيه الراقيه، الرؤيه اللي تنظر الى المجتمع بتطوره الحقيقي. عقيده او مذهب شلون تخلفنا به؟ العقيده او المذهب شلون تخلفنا به؟ ما دافع. انا اقول لك شلون. انا عشت وانت عشت وابوك عاش وجدك عاش. بعض الاساليب الموجوده هاي ما كانت موجوده يا اخي. المجتمع العراقي مجتمع متطرف، يعني متطرف في حبه، متطرف في كرهه، متطرف في احتفاله، متطرف في غضبه، متطرف في كل شيء بحياته. يعني احنا تجربتنا كعراقيين هذا الموضوع مؤشريه، وكثير من علماء الاجتماع اثروا، وكثير من العراقيين المطلعين على الشأن الاجتماعي مؤشرين انه العراقي متعاطفي زايد، وغاضب زايد، وفرحان زايد، ويحزن زايد بشكل مفرط يعني. فلذلك احنا مرات احنا نحتفل حينما مثلا يتزوج احد ابنائنا، وايضا بالسلاح قصدي، وايضا نعرض عراضه لما يتوفى شخص، وايضا لما يفوز المنتخب العراقي نحرق الجو. فأنا ما أفهم هذا السلاح هو للحزن أم للفرح أم للنصر أم للهزيمة؟ في كل شيء نحتفل.